انا غنكون من الناس اللي فيري لاكي في هاد الدنيا، لان ماي دريم جوب هي هادي اللي انا فيها دابا. ملي كنت صغيره كنت كنشوف الجينيريك في التلفازه، ديك الساعه كانوا مسلسلات مصريه ولا الامريكان كيديروا الجينيريك يكتبوا يا ار ديبارتمنت يا مهندس ديكور، وكنت ديما واخا ما عارفه شنو كيعني كنقول انا بغيت نكون في هذيك السميه في هذيك البلاصه. وباغازا لقيت بان لاركيتيكتور دانتيريور ممكن انها تديني لهاد ديبارتمون لهذاك الجينيريك. دونك فوالا، اذا الدريم جوب ديالي هي هذه اللي انا فيها دابا، ديكوراتريس واركيتيكت دانتيريور. ساره صبري، اي فوالا مون سي في. جديت فاس، ابخي درت لي بريمار ديالي بين صفرو عين شقاق اكنول اي بولمان في مدرسه اللوز، الكوليج الليسي في ليستيتي شوكت ديال بولمان. ابخي الليسي باك سيونس مات، درت ميز ايكول سوبيريور في الفاكولتي دو سيونس دو رابا ديبارتمون مات ابليكي. ابخي المات ابليكي جي في ليكول دي بوزار بوندون 4 ans ديبارتمون اركيتكتور دانتيريور اي ديزاين دوبجي. J'ai fait quelques stages في la sculpture, في l'art plastique, في l'architecture d'intérieur, design d'objets, plusieurs sociétés marocaines et étrangères. Après l'expérience ديال فيكس في société, درت des stages في cinéma, domaine ديال cinéma. Donc اختاريت département ديال décor هي القريبة ليا حيت انا architecte intérieur, designer d'objets. Donc بقيت في l'accessoire, في décor. Après حتى وليت chef département décor. Donc هذيك الساعة جمعت ما بين هذاك لار والمات و لامور لا باسيون ديالي السينما في اون سول ميتي. الوغ مون بروميير جوب ابخي ليكول سوبيريور دي بوزار كان هو انني نكون اسيستانت ديال ديزاينر دوبجي اللي هو مسيو صاحبي اللي هو ديزاينر دوبجي معروف في المغرب وفي النورد افريك كامل. من هنا لقدام كنت خايل راسي كنكري بزاف وكثر ديال لي بلاطو وديال لي ديكور باش نشوفهم في التلفازه ونشوفهم في السينما ونكون فيير بهم. Pour les gens, les barni diro métier ديالي soit architecte d'intérieur, soit décoratrice de cinéma, ma douche la formation. Ou ماشي اي formation, ma tختارش شي formation les diplômes ديالها ما ساويش بزاف. Donc, حاول تفيزي يا انجينيور يا تكنيسيان سبيسياليزي غتفاسيليتي عليك بزاف ديال الحوايج في الخدمه ديالك في الدومين كيفاش غادي تطلع في لي غراد حتى تكنيكمون غادي تفاسيليتي عليك لي شوز.